السلام عليكم، معكم وداد. انا كان عندي مشكل ديال كنت درت واحد l'accouchement césarienne ووقع ليا مشكل ديال عنقي، وكنت صراحة جاوني فحال des nerfs، ما كنقدر لا نتحرك لا حتى شي حاجه. ما خليت فين مشيت، ما خليت ما درت. زعما نصحني ال gynécologue، مشيت درت même des médicaments، مشيت عند médecin، والو. حتى نصحتني واحد السيدة قالت لي راه كاين واحد le centre ديال les Chinois، وقالت لي زعما غير سيري جربي والكمال على الله. مشيت جربت، جيت عندهم، درت واحد خمسة ديال الحصص، بقيت نتبع معاهم الاعشاب، درت الوخز بالإبر، درت الحجامه، والحمد لله والشكر لله جاب ربي التيسير على هاد le centre ديال les Chinois، وانا كنصحكم به، وزعما كاينه l'efficacité وتبارك الله عليهم. Merci beaucoup.